السلام عليكم ورحمة الله خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اللي باغي يسكن قريب البحر في النواحي ديال مدينة سيدي رحال، الشاطئ الساحل تابعة الجماعة ديال المهارزة. البحر كيف ما كتشوفوا معايا قريب بزاف، ما بعيدش، تقريبا بواحد 400 500 متر باش بعيد. هاد البقعة فيها 2500 متر. اللي باغي يدير شي فيلا بحال هاد الشكل ديال هادي او بحال الشكل ديال اللي وراها، secteur زوين نقي، كلشي متوفر حداك. الماء الحلو راه قريب اللي باغي يدخلو، الرخصة راه بالرخصة ديالها. اللي باغي يبني الفيلا ديالو ويسكن ويستقر في النواحي ديال سيدي رحال في هاد البقعة ديالو، كيف قلت لكم فيها 2500 متر وبالرخصه ديالها. الثمن هو 130 مليون، 130 مليون قابل للنقاش بطبيعة الحال. اللي بغى هاد البقعة يتواصل معايا عبر الرقم 06 15 33 67 69. الرقم راه فيه الواتساب، ومرحبا بالجميع. تهلاو ليا في ريوسكم. السلام عليكم.